مساء الفل، مرحبا بناس الكل، اللهم صل على الحبيب مصطفى، وان شاء الله تكونوا بخير يا الحباب. كي راكم؟ ليكم وحشة حباباتي وخواتاتي. والله با ديرت ال bêtises وسكتوا ما تهضروش، درت هاك درت هاك، خزرت في جنابي تقول ايه هذا الكيكوطه وهذا الطاجين وهذا غادي ديري بهم القناة يا مريم. نوضي توكلي على ربي، راه جاي رمضان كما قال لك يتفرج فينا العادي والبادي والشفايه اكثر من لا حي اكثر من العزايه. هيا نوض خواتاتي نصور على دبيلي ودرت مشترياتي. الله با دارت مشترياتي رمضان 2026. يا اختي عندي شحال ما زهيتش الكوزينة وما جبت هكا للدار، الله غالب وانتو كرماء وانا بستاهل. هذه هي، نروح نشوفوا مع بعض خواتاتي اش جبت. حق جبت صوالح les nécessaires اللي vraiment كانوا خاصيني. وهذه هي يا الحباب. شوفوا الكسكاس ولا الاخر والله اللي شريتهم في الصيف 250 ولاو يتصداو، طلقوا الصدا، il n'est pas question زعما نخدم بيهم. la râpeuse قلت لكم كانت خاصني râpeuse جبتها، كانت خاصة la salière جبتها. مغرف تاع العود ثاني جبت مغرف تاع عود. تعرفوا علاش جبت مغرف تاع العود؟ le fouet تكسر لي جبته. هذيك la spatule اللي نرفدو بها les gratins les gâteaux et cetera et cetera ثاني ما كانتش عندي، ما عنديش باش نرفد غير بالفرشيطه. مغرف هذا موسن نغبن. كيسان تاع لاتاي نفس الشيء ثاني اللي عندي صغار وبقاو لي غير ثلاثة خواتاتي. donc جبت ال plat، جبت هذا البيريكس، شوفي هو كان يبيعه 70 ودايره من بعد 60. وهذا زدت وليت زدت جبت الزاوج، واحد les salés وواحد للصوالح sucrés. و l'économe هادو ال doré صدقوا لي علامة، عندي واحد بصح زدت جبت واحد زيادة. des fois شتيها في رمضان مع la pression وكاع ينقرض، هي تقعدي تشوفي فيه وها هي قدرتي وكيكوتي. شوفوا الاولى رفدت قدره تاع الطين، من بعد جات وحده سقساتني قالت لي حابوك اختي قولي لي بنوكا شنو ندي لولادي، ومن دبرت عليها قلت لها شحال عندهم من عام، شحال عندك شيره وشيشه، من دبرت عليها قالت لي يرحم يديك. كي جات فيا انايا حصات، قلت لها ارواحي ارواحي سلكيني السلاكه. قلت لها شوفي راني ديت القدرة، قالت لي لا، قالت لي بنيتي القدرة غادي تطول لك في الطياب، قالت لي عندك الوقت تيا حتى المغرب، قالت لي تسعفيني هاشا تدي هاشا تدي. درت هاك درت هاك شفت فيها هيا قلت نتوكل على ربي، وجبت هذاك الطاجين لل deuxième plat والقدرة للشريبه، ومنها الطعيمه ومنها كلش. وهنا يا حباباتي الصرف اللي بقى لي. bon شوفوا هذيك ال pochette الكحله اللي شتوها هذيك نخرج بيها، وليت نرفد مفاتيح، نرفد الدراهم، نرفد التصدام، ولا نرفد التليفون، ولا نرفد la liste، ولا شي نرفد. اما اختي درت pochette هذه جاني لابستها مسلحة بها parce que راني خارجه دروك، قولوا لي وين راكي رايحة؟ يا دايرتها يا اختي ودايره فيها كاع صويحاتي، يقعدوا يديا libres، نصيب كيفاش نرفد، نصيب كيفاش نجر كروستي. ها والله الصرف كاع اللي بقى لي خواتاتي من ديك القضية حطيته تشكيته. راني مع التحديات كما راكم تشوفوا، التحديات تاع الصرف الرقيق وحده، التحديات تاع الصيف الصرف الخشين ثاني وحده هي الحباب، والتحدي تاع 10 ملايين راه باين اللي لمه منا نقلبه من الزعقه كاع ما كاش والو. خوتي راهم متوفرين خواتاتي les planeurs. دوك تشوفوا les couleurs، دوك نحط لكم les couleurs وتشوفوا. اللي بغات تكوموندي تجيو الواتساب والرقم للطلبيات فقط خواتاتي، ما تحرجونيش الله يرضي عليكم حباباتي. ونقول لك يا اختي ونوصيك ما تحقريش الدورو وما تستهزيش بالدورو وما تقوليش شوفي المال عمرك ما تتعاملي معاه بسهولة، هيا معليش هيا ما بعد هيا صحة هيا هاتي، ما تسعقيش معاه المال، ما يبغيش هاد المعاملة. المال يبغيك تقيميه هو يقيمك، المال كي تتعاملي معاه قيميه، الدورو عارفين وين تحطيه، عطية قيمة، ماشي تقولي هيا جيب هادي مثلا هادي دير غير 15000، هادي دير غير 20000، إيه هادي دير غير 200 نجيبها. لا اختي المال ما يبغيش كيما هو، ما يبغيش تحقريه تقولي 100 دورو شدير 1000 شدير 2000 شدير. انا ما شاء الله شو 100 دورو 2000 شديرت لي الجبال من الحصى. دائما نقول لكم ما تنساوهاش، ما تستهزيش بالدورو وما تطيحيش بيه. تقولي هذه دير غير 15 mille. لاختي 15 mille نعرف وين نحطها، وإلا حطيت 15 mille في حاجة soit محتاجتها، soit حاجة غادي تريحك في صحتك، soit حاجة غادي pour te faire plaisir. oui، ما نعيشوش الحرمان والتقشف والشح والمرض والكآبة. non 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 non، نحط دورويا في حاجة qui me fait plaisir، oui، بصح ما تديهاش غير plaisir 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 plaisir، ماشي غير هات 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 هات، ناكل هادي وناكل هادي وندير هادي وهادي ونجيب هادي ونجيب هادي ونجيب هادي. هلا حياتنا ماشي كاع. on se fait plaisir de temps en temps، on se fait plaisir شويه، نجيبو الضروريات شويه، نخبو شويه، ندسو شويه. ونوصيكم خواتاتي، زوج صوالح مهمين لق يكونوا في حياتك مدام: الطوارئ والامان المادي. الطوارئ تاع المدى القصير، الامان المادي المدى الطويل. الزوج هادو يلق يكونوا عندك. شتي هذاك الطوارئ، لو كان تحطي فيه غير 200 الف، غير 500 الف، وتبداي تزيدي عليه بال1000، بال 2000، بال 500، واختي على راني نقول لك ما تحقريش الدورو، تزيدي فيه غير بشوي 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 حتى تربي enveloppe تاع الطوارئ. طوارئ شاهيه الحبيبه؟ خسرت لك machine، خسرت لك فريجيدير، مرض، بعيد الشر، ها ça arrive، نقولوا بعيد الشر بعيد الشر، mais ça arrive تصرا. نقولوا مثلا ما عرفتيش جاوك ضياف على غفله، تقدرت عليك قدرتي تروحي تسافري كاش بلاصه، ما عرفتيش. الطوارئ لازم يكون عندك في كل دار. علاه ما عندكمش الثقافة هذه تاع enveloppe تاع الطوارئ؟ علاه تخافوا منها ال enveloppe تاع الطوارئ وتقولي بصح كيفاش نلمه، بصح كيفاش نصرف منه، ولو كان نصرف منه كيفاش نعاود نخلف وكيفاش نقلع منه؟ سمي بسم الله اختي، توكلي على ربي ويكون عندك حسن الظن بالله. ما تقعديش تخمي ايه ومنين غادي نجيب الدراهم وكيفاش غادي نعمره ويحي انا بروحي ما عنديش. هكا الدراهم عمره ما يجي عندك، عمره المال ما يجي يطبطب على بابك. الوفرة والثراء عمره ما يجي يطبطب لك في بابك ويقول لك هاني جيت. احسني الظن بالله، ربي راه عنده خزائن السماوات والارض يا اختي، ما تغنتفيش روحك، ربي راه عنده. شوف شوفي، ما تتفرج parce que تتفرجوا غير في صفيان والحبوب الكحله. ديري شريط، ديري شريط في جيوغرافيك ابو ظبي ولا في اليوتيوب، ديري مناظر طبيعية ولا في البحار، مخلوقات في البحار ولا، وتفرجي داك الشريط، ديري غير نص ساعة قعدي تفرجي فيه، حطي التليفون تاع الهم، شوفي ربي خالق، شوفي الجبال كي داير لهم، شوفي الارض قداه، البحر قداه، شوفي كيفاش كل دابة نملة تالي عندها رزقها في الارض. احسني الظن بالله اختي، ما تخميش تقولي انا ما يجيب ما يجيب، كاين باب ربي قلت لك معليش بواب. بصح الظرف تاع الطوارئ ما تنخلعوش منه، ما تخافوش منه، لازم يكون هو حاجة طبيعية عاديه، كيما راكي دايرة الظرف تاع الفواتير تاع الماء والغاز وال connexion والويفي، دايرة الظرف تاع الاكل، لازم الظرف تاع الطوارئ اختي، ولازم الامان المادي اختي. الظرف تاع الطوارئ تخليه في الدار، الظرف تاع الامان المادي لا، امان مادي تلمي تجمعي تكملي، بنكة عيطت تعاودي تبدايه من الدار وجديد. الامان المادي ثاني ما يخلعكش، راه des sommes صغار، راه des sommes راكم شفتوهم 100، 200، 50، 20، يروحوا لك غير في الشكيل. تفاهات تفاهات، des fois تشرو صوالح تفاهات. هذا اللي نوصيك يا الحبيبه، وظرف الطوارئ j'espère منا السيمانة الجاية قاعد تقولوا لي يلا برانا درنا ظرف الطوارئ ودرنا بدينا في الامان المادي ان شاء الله باذن الله. اذا انا خواتاتي درت هذوك المعينات كاع، غسلتهم، جبتهم، غسلتهم، رويتهم غاية بالجافيل وكاع راكم تشوفوا حبيبتي. هذه هي. انا بغات تجيبي حاجة emballée كاع بالبلاستيك وغسليها اختي، parce que les usines يستعملوا مواد، حتى في القشه يستعملوا مواد حافظه وكاع باش القش ما يغمش، باش ما كيما ماعين هنا باش ما يغملوش ما يتصداوش، parce que عباكم يديروا des stockages بال des quantités كبار وفي بلايص في les dépôts كاع. donc اختي ديك كلشي نغسل، اي حاجة تجيبيها من برا غسليها. ها والله هذه هي خواتاتي. ودرت غراتان هذاك، فورت البطاطا ودرت هذاك غراتان اللي يجي شفت في تيك توك، انا jamais درته كيما هاك تاع حبه بيض. je vous déconseille، ما كان له، ما عجبنيش، حاشا نعمة ربي ما عجبنيش، ما خطا. البيض مع الحليب وبيض مع بيشاميل هكا غراتان، انا ما عجبنيش. كي بالك كاين اللي يعجبهم اخواتاتي. كان عندي دوك حبيبه تاع بطاطا فورتهم من السمين، ديري توم وديري فلفل كحل، فتاة كمون، ورقة رند، هادو يبنوا البطاطا في الكراطه. عاد كي رحت درت ديك الحبة تاع البيض، mais finalement ما عجبنيش. لا اله الا محمد رسول الله، c'est des goûts. درناه فطر النبي، فطروا به بنيتي، عقلت عليه غير غزلان. غزلان عندي تموت على les patates، تعطي اي حاجة فيها بطاطا تاكلها. هاني دخلت كوشة، هاد الكوشة ما شاء الله ما شاء الله، هاد الكوش صادقين الله يبارك. انا موالف نشري عند نفس الشخص، الاولى تاعي تاني شريتها ليه الله يبارك. طافي حاجة تحطيها من الطيب من تفرح تفرح تفرح، طيب غاية وطيب حاجة مهاويه ومن السما والله. وشريتها غير صغيرة هاد الخطرة بلا عليا اختي الحلاليق، ها والله العظيم. donc voilà mes chers amis، هنايا درت كيما سكنت، غسلتهم كاع رغويتهم هادو معي، كانوا مسبكين وكانوا معافين. déjà كي كنت في دارنا كنت نخدم وكنت وعاوزت رحت لدارنا ما طلي، كنت غير مرتفه en attendant. donc جبتها غسلتهم كاع حكيتهم وكاع ودسيتهم في الكراطين. عندكم قلت لهم تاع المكتئبه، معين المكتئبه، خيتي مانيش مكتئبه الحمد لله، الله يدوم عليا ان شاء الله يا ربي. ها والله كما قال لك اللي شاف الموت يرضى بالحمى خواتاتي. عاد كي نوضي قهوة ديري لي معاك فنيجين انا مهمتك، الله يرضي عليك بنتي، حمر وجهك سقم ساعدك زينيه، ما كتسجيك وينجيك بعد البلا عليك، بعد عليك الظلام ولات الحرام. ادعوا على بناتكم بالخير خواتاتي، واش تدعي على بنتك بسواد السعد وتبزي اياكم والله العظيم، كل ما يرفدها الشيطان كل ما يرفدها مالك. هيا نوض تفقش، عندي معيشة ما عنديش صويحات تاع رمضان. شوفوا كلشي خرجته، خليت غير قلت لكم حاجة اللي نستعملها فقط في رمضان. هذا ما كان كيما هادوك تاع ال flan تاعهم، هادو تاع les desserts، هادوك الطباسن خليتهم تاني قلت لهم خلو. شتي في رمضان كي تجبدي هكا حاجة لا بغا déjà عندك، بصح تحسي بلي كاينه حاجة جديدة، ماشي من شرط واحد يشري service ويشري ديك، واللي بغى يشري اختي بصحتها مرحبا به. شوفي غير ديري امانك المادي وديري غراماتك تاع الذهب وشري على روحك، سبقي هادوك هما الاولى وشري، شري سيرفيسات بصح كوني ذكية اختي وسبقي المهم، من بعد روحي صور واحد اخرين. هاني كنت نتفقد فيهم لقيتهم نقيين الحمد لله. شوفي لميتهم كي ديك الماعين المغبونه، داك الكرطون كيفاه وديك البوسه مع فراسي مكرعيه، يا حوجي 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 اللي فات عليا، نبغيه غير للعدو، نبغيه غير العدوية اللي فات عليا. لا اله الا الله محمد رسول الله، الحمد لله يا ربي يا ربي لك الحمد ولك الشكر، الحمد لله يا ربي خرجت منها سالمه خواتاتي والله العظيم. خرجت بهادو تاع البوراك، ها هما عندي تاع البوراك، عندي تاع اللحم حلو، عندي تاع التمر، تاع باش نحط هكا هادوك les تحليات ولا flan باش نحط الدوزي. عندي انا حطيت صوالح في الاليمون هنايا، راني ستفتهم خواتاتي. ها هو تاع اللحم حلو، هذا بزاف عليا بصح باش نقول لكم غادي نخليهم هنا انايا نبدا في رمضان. طلعت ها هي la maryse، بها شريت مغرف تاع العود la maryse، شفتوها طابت صاي. نبغى طلعت ماريا، هبطت ماريا، لا حبيبتي ها هو قجر المكتئبه. صاي مزيتش نقولها هذه مكتئبه. او والله خيتي الحمد لله على نعمه. هاني درت لقيت كل قوطي منزي اللي غلافه مصدي، السبك تيكيات كي دايرين تبرادي مريم ما فيها الحبيبة. شوفوا خوتاتي هذا عود غريس، هذا عود غريس نشله نكتفوه تقطبي عود واحد فقط، شليه مليح. بصح شوفوا المراة الحامل je pense pas تشربها، ماشي كلها والله. نقضب عود كيما هكا نديريه في يطرو تاع ما، حسبي 20 دقيقة. عندكم كبيت علامة تاع جافيل، حسبي 20 دقيقة وقلعي داك العود شربي منه. انا ما نشربش كل يوم mais de temps en temps نديره، يصفي الذات، الامراض، الحبوب الكحله. شوفوا عود غريس عنده فوائد عظيمة عظيمة. خليت داك القجر كيما راه كيما هاك خواتاتي، خليته ينشف، رفدت مفتاحي ورحت طكحت عند كل لباشه جابت. شكون اللي تقول طكحت؟ عندكم جبت خواتاتي؟ لا لا لا، قواطايا هذوك عفتهم ما نجمتهمش. قوطي صغير، قوطي كبير، قوطي سمين، قوطي طويل، قوطي رقيق، قوطي الشوارع هذا. رحت جبت اختي درت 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 عند هذاك مول الحانوت، اي جبت هذه على حساب دراهماتي. كاين العجب المعجب، غسلتهم تاني، رويتهم، نشفتهم، درتهم يستهاو غير شوية ضربهم الهواء وعاودت عمرتهم خواتاتي. les épices déjà عندي، شازتي شريتي يلا با دوك نوريكم ان شاء الله فيديو الجاي. شريت غير البسباس والكرويه، انا نبغي نديرهم في ال bol تاع الحريره. شريت القرفه تاني، ما كانتش عندي لا عيدان لا حب، sinon صوالح الاخرين كاع كانوا عندي. شريت الهيل، قولوا لي علاه شريت الهيل؟ اللي موالفين في القناة الاولى تاعي يعرفوا الهيل. هاني سقمتها خواتاتي، وشوفوا داك الكسكاس انا كيما شريته طيبي فيه مصدي، قدرتها مصديه لا حبيبتي. donc وهنا درت خواتاتي نجاوب على les commentaires تاعكم. شكرا على كلامكم الزين، كلامكم الطيب، كلامكم الراقي، يدل على حسن اخلاقكم، حسن تربيتكم، قلوبكم الزينين. والله كل commentaire يدل على مولاه. القلوب الزينة، تربية، أخلاق، la classe، الهمة، الشان. أحبكم أحبكم في الله، ربي يخليكم ليا إن شاء الله ويخليني ليكم. هاني شوفي نقرا، ما قدش نجاوب كل وحده نكتب لها، بصح والله في قلبي نجاوبك، نضحك معاك ونقول لك شكرا، نقول لك ميرسي، كل وحده على حسب commentaire تاعها. ها اليوم نصف من شعبان، الله يرزقك السكن. شوفوا خواتاتي des fois نصور فيديو كيما نقولوا، ماشي مثلا نصورها بالخميس نحطها حتى اثنين ثلاثة، راكم فاهمين انا والجو تاعي كيما هذا، راكم صحابات les commentaires معايا قليل. ها ربي يفرحكم خواتاتي. ها يا جويده ربي يحفظها. donc هذه هي يا الحباب، جاوبت les commentaires تاعكم. ان شاء الله ربي يحفظكم يرزقكم ويزيدكم بركة على بركة وخير على خير. وهنايا يا الحباب كملنا فطرنا، حطينا داك الفطير كيما كتب ربي، دير سهلة فرماج لا قلت لكم غير اللي كان عندي في الاخ في الدار سلكت به. مالك يما شتك وقفتي تشوفي فيا يا عمري؟ الله يدوم فرحك بنيتي، فرح كاع كل مؤمن. ولي راه فيك جديقه اختي، حتى الضيقه ما دامت، حتى غبينه ما دامت. قال لك الغبينه ماهيش كلب تتبع حاشا المصنتين، سمعتيني؟ هذه الدنيا، نهار مليح نهار قبيح، نهار مليح نهار القبيح. ديري ال courage وكوني مرة فحله، ما تطيحيش تفشلي وتخلي روحك شفايه اختي. خليتكم ان شاء الله الوفرة، خليت لكم ان شاء الله البركة، الرزق، تيسير الامور، الصحة، المال، ان شاء الله الذرية الصالحة ان شاء الله. واللي عندها وليداتها ان شاء الله ربي ينجحهم لها ويطوعهم لها ويصلحهم لها يا ربي حنيني كريم. والى ملتقى يا الحباب.